شكرا على الإبلاغ. سيتم حجب هذه الصورة تلقائيا عندما يتم الإبلاغ عنها من طرف عدة أشخاص. الحوار الاجتماعي برسم جولة شتنبر انتقل إلى مرحلة الإصلاحات الجوهرية وميم عين نشر في هوية بريس يوم 06/1/2022. أكد وزير الإدماج الاقتصادي والمقاولة الصغرى والتشغيل والكفاءات يونس السكوري وبحث اليوم الخميس أن الحوار الاجتماعي برسم جولة شتنبر انتقل إلى مرحلة الإصلاحات الجوهرية. وقال الوزير المنتدب لدى رئيس الحكومة المكلف بالعلاقات مع البرلمان الناطق الرسمي باسم الحكومة مصطفى بيتاس خلال ندوة صحفية عقب اجتماع مجلس الحكومة إن السكوري وبحسن أوضح في عرض حول الحوار الاجتماعي الحصيلة وانطلاق جولة شتنبر أمام المجلس إن الحوار الاجتماعي برسم جولة شتنبر انتقل إلى مرحلة الإصلاحات الجوهرية، حيث تم فتح ملفات مهمة من قبيل إصلاح التقاعد وملف تشريعات العمل ولا سيما القانون التنظيمي المتعلق بحق ممارسة الإضراب. كما تم، يضيف الوزير، تسريع وتيرة الاجتماعات القطاعية خاصة قطاع التربية والتكوين وقطاع التعليم العالي، فضلا عن مناقشة مراجعة الضريبة على الدخل. انقر هنا لقراءة الخبر من مصدره مواضيع ذات صلة. الحكومة الحوار الاجتماعي برسم جولة شتنبر انتقل إلى مرحلة الإصلاحات الجوهرية. الحكومة ترصد 12 مليار درهم إضافية لمواجهة ارتفاع الأسعار. السكوري يؤكد التزام الحكومة بمأسسة الحوار الاجتماعي. هذه هي مخرجات الجولة الثانية من الحوار الاجتماعي. صور رئيس الحكومة يشرف على انطلاق الجولة الثانية من الحوار الاجتماعي.